بالك، الله لا يضل بالك استاذنا. يا لا لو يدري بي انا انطيتها، طاح منها الجزدان وانطيتها اياه. Hi. هلا وهلا، مرحبا عيني، هلا وسهلا، يا مرحبا. Please، اريد محابس كبار، اكبر محابس عندك بالمحل. اكبر، تحت امرك، المحابس كلهن. ما هو لو اليوم عيني صاير سحب على المحابس. هاي باعيله، شوف هذني اكبر محابس عندنا. ايه، ورايده همين اكبر تراتشي عندك بالمحل، دور لي عليهم. هم اكبر تراتشي؟ إيه. محابس؟ شو جاي تشترين الجمل؟ دلي دلي عيني، شوفي بين ما ادور لك التراتشي. انا هنا مثل ما خليت هنا أنا. هو الواحد ليش اذا ما راد شغله يلقاها قدامه، واذا دور عليها ما يلقاها؟ تراتشي تراتشي تراتشي، شلون هن المحابس، عجبنك؟ ها. خلاص خلاص خلاص، ما اريد. ليش ما تردين؟ ارجع لك بوقت ثاني. خاف ما ترجعين. لا لا لا، ارجع شوية وارجع. Okay، تفضل تفضل تفضل. خاف الجمل فسخ الخطوبة. هاي شنو هاي؟ هاي المحابس شو صغرا؟ شنو ما عن من الحار؟